السلام عليكم يا شباب، اليوم جئنا بفيديو جديد من لعبة SAMP، وسوف نستكمل أحداث الحلقات الماضية. ولكن قبل بداية الفيديو، هذه هي أفضل التعليقات في الفيديو السابق. المهم، اول حاجة سمعناها الاوجي، قلنا لكم جيبوا خمسه، ما قلناش لكم جيبوا gang، ياك؟ والله والله، فين هذه اول حاجه. فينهم فينهم؟ الطوموبيل هنا ولا كيف؟ صبر السينيور، سمعني، ندوي معاك، سمعني، كتسمعني ياك؟ اول حاجة سينيور، من داك الاكسيون اللي درت في البارح، ياك كتسمعني؟ من داك الاكسيون اللي درتو البارح مشاو لنا كاع السلاحات، ياك؟ يعني زيد. غادي يفوت الاول، يعني amo، يعني amigo، عندنا katana وحده، حنا ما عارفين شنو غنديرو، ياك؟ ما عرفناش واش غنفايتيو واش ما غنفايتيوش. عندنا katana وحده اما جوج، الشي الاخر مشاو لنا. فاش كنعيطوا مع الجنون ولا كنهضروا كلشي مسمكها. plus عندنا الكاميرات في الدريبه، والكاميرات شادين كلشي، وشادين فاش كنا كنطيحوا السلاحات، واخا هكداك ما رجعوش. يعني راه بلا ما تزيد تكمل علينا، النهار كامل وحنايا مستريسيين في الراديو كبير. المهم اسمعني، اول حاجه، ياك المشكل ماشي ديالنا يمشيو لكم سلاحات ولا يمشيوش لكم، ياك؟ حيت فهمتي، حيت كاينين هاد les gangs اللي كاينين ورانا دابا لداخل جايين بسلاحاتهم كاملين، تا هما كاين اللي مشى ليهم ولكن جايين بسلاحاتهم، فهمتي؟ غير الرغم مشاو ليهم، فهمتي، ما مشاش لكلشي داكشي. يعني الا مشى لكم نتوما سلاحات المشكل منكم، ياك؟ تاني حاجة انا نعطيكم نقول لك les fautes اللي درتو، المرة الجاية باش ما تعاودوهمش. لحنا لكم في l'annonce، اسمع، اسمعني، لحنا لكم في l'annonce غتجيو خمسة، ياك؟ خمسة غتجيو من كل gang. شوفوا نتوما شحال جيتو، ال faute الثانية. المهم دابا الاو جي وريني ب la carte ديال دابا غتختاروا خمسة منكم، الباقي يقدر انه يرجع اللور ويتفرج. دوش بحال والو كاع من فايتي وش سينيور، واحد katana سينيور راه ما كافياش. انت جايب لي هاد الخير كامل كتقول لك. وسينيور حنا راه وسينيور ماشي كنا بلا ما في تخلينا ندويو الروس. على داكشي ديال البارح، خلي الدبره بلا ما نحكو، غير ما عرفت شنو كيقول. انت اللي راه ما مش لابس عارف سكينة. السينيور. اج اج. حنا سينيور واخا هاد الخير كامل راه كاع ما كنمشيو كنعسو في الروسايكل سينيور. oui سينيور، ما هما ناصر. ولا واحد الحاجة من هاد باب النطاق، شوف اي disrespect بيناتكم راه ديك الساعة اللي غندخل ما عندنا كلشي هنايا. si si سينيور. si si. اصلا hermano. train تمايا هذاك الخراني فيكم كلشي كاع. كيسمع، كلشي كيسمع سينيور، كلشي كيسمع. قول داكشي اللي عندك. ما علينا، غندخلو في صلب الموضوع ما نطولو في الهضرة. المهم hermanos، عاقلين على شنو طرا البارح، ولكن بان لي داكشي اللي قلت لكم البارح ما قدرت حتى شي حاجة. كنشوف بلي راه ما تبدلت حتى شي حاجة من داكشي اللي طرا، ما شفت حتى شي حاجة زعما تبدلت. ف جينا نشريوها، يعني غتخرجوا من هنا، يعني هاد ال meeting هذا درتو باش انكم تخرجوا ناسيين اي مشكل كان بيناتكم. بغيتو fight مرحبا، ولكن فاش ديروا داك ال fight اي حاجة طرات ما غاديش تفكروها مور هادشي، داك الحقد بيناتكم. المهم يا hermanos، قلت لكم البارح داكشي اللي درنا وداكشي اللي خططنا ليه ما باللي ما درت حتى شي، يعني حتى شي حاجة ما شتات تبدلات من داكشي اللي طرا، ما شفت حتى شي تغير لداكشي اللي طرا، لا جذريا ولا فكريا عندكم نتوما. ف دابا هاد ال meeting هذا خاصنا درناه ضروري، لان خاصكم تخرجوا من هنايا ناسيين داكشي كامل، يعني اي حقد بيناتكم ما خاصوش يبقى. بغيتو fight، بغيتو تردوا لبعضياتكم الصرف، حنا دابا عطينا لكم خيار داكشي. بغيتو تخرجوا من هادشي بطريقة سلمية بشروط ديالنا حنايا واش توافقوا عليها حتى نتوما مرحبا. كنعطي دابا الكلمة fight ديال سينيور. ال capo ديالكم، ال capo هما اللي هضروا دابا. fight fight. قلت لكم دابا كنعطيكم الكلمة، الا عندكم شي حاجة تزيدوها زيدوا. صافي عندكم تزيدوا. المهم كنظن بلا القرار ديالكم ديال البارح غيتبدلوا. ف دابا اللي ما موافقش انه يشارك تصفية الحسابات اللي بيناتكم وما يبقاش هاد الحقد هذا، محقو دابا يتدخل ويقول لنا انا بغيت معاهدة سلمية. وهاد المعاهدة السلمية شنو هما الشروط ديالها سينيور؟ الشروط ديالها هي ان الا كان عندك شي، يعني مثلا جبتي شي famille من هاد ال famille اللي قدامك، في ديك الحالة خاصك تعوضهم اي حاجة، اي خسائر كنتي درتي ليهم فخاصك تعوضها. Claro. Quartier حنا راه قلنا لكم ما عندنا عداوة مع حتى شي famille. عندكم ماشي أيوة، كلشي اللي الناس كيلعب بحال. معنا حنايا بعدا معنا حنايا. المهم كنعطيك دابا الكلمة ال capo ديال ال families، تناقش مع ال capo ديال ال bikers هنايا، يعني واش توافقوا على الاتفاقية السلام ولا باغيين fight. Fight ال boss. كتقول ال bikers؟ لا حنا ما بيناش ال fight. تقدر تقول لي شنو هما الحجج اللي عندك ال capo ديال ال bikers انكم ديروا عليهم fight؟ Famille ديال اي ندواني حتى في داك البلاصة اللي طرا ما كانش ال boss. واحد النهار كنا مطيفين مع الزرقين وهما يتدخلوا هاد اللي كحين هاد ال bikers، هما يجيو هما يبقاو تيحدوا الدراري كاملين ويبقاو تيبولي عليهم، فهمتي؟ تقدر تقول لي شنو هما الخسائر اللي ضروكم بهم؟ طبعا يلحقوا راه التصاور، شوف فين الحنانات الدراري تيبولوا عليهم. الا كان ممكن قال لك الخسائر هما الحوايج اللي بلنا لكم عليهم غادي نعاودو نشريوهم لكم. ما تشريوهمش لنا حنايا، حنا بغينا نقبضوك في الواب، بغينا نسلخوك، بغينا نرزقوا لك داكشي اللي درتي لينا، حنا ما تعطينا والو، ما بينا اصلا حنا هذاك ماشي تهجمنا عليكم. عارف المشكل الاساسي سينيور كان بيناتهم مع الزرقين. حنايا ملي شفناهم بداو تخربوا لنا الاثاث اللي حاطين لينا حدا الدار ديالنا، تدخلنا حنايا شفنا الخضرين هما اللي هاجمين على الممتلكات، الزرقين ما داروا والو. ما داروا لك والو. فاش جيت نسول الزرقاء قلتي لي راه عيط عليا في التليفون، دابا هاد الهضرة دابا وليتي تبدل الراي ديالك. دابا عندك شي حاجة ملموسة وريها للسينيور سالين. عندنا ملموسة بانك غتجي دوك الدراري هادو اللي جبت لك انا هما اللي بلتي عليهم ديك النهار دوز واحد بواحد، جيت طلبوا منهم السماحة، كي بيتو كي ما بيتوش غادي نخرجوا le fight. المهم شنو بس خلينا نقول الكلمة ديالي. ف بان لي انا بان الخسائر المادية اللي داروا لكم ماشي شي حاجة اللي كبيرة، ولكن كتعتبر انهم نقصوا لكم من ال respect ديالكم والاحترام كما قلنا. فشنو كتقول في هاد الهضرة ال bikers؟ ديروا ال demande ولكن بالموافقة كما قلت لكم ديالنا حنايا. و واش الطلب ديالكم بان تعوضوا ولا ترجعوا ديك البلاصة ديالكم موافقة عليه ال families ولا مثلا؟ صبر السينيور صبر، ممكن نهضر مع les OG ديال les families يجيو عندي الا كان ممكن، من عندكم ومن عندهم. سير تقدر يمكن هذا ما بغيتش ندوي معاهم انا. ما ندويش معاك انت، ما ندويش معاك. كيعجبونا بحال التدخلات اللي كنشوفوا les gangs كيديروا بيناتهم، كيتعاونوا مع واحد بغى يلبي الندوة اللي عطاكم السي ال boss ديال الزرقين، بغى يمشي عنده يهضر معاه يقدر، ما كاينش مشكل. انا قابل، انا مشينا. OK تقدر تمشي عنده، راه هو واقف في اليسار ديالي لهيه. لا راه ندالي انا ما بغيناش ندويو حنايا. انا خفيت، انا غنمشي. هو اللي يقدر يمشي، ماشي كلشي. ودابا والفوكس طول ال fight. دابا الزرقين قال لك ملي نخرجوا بنفايتو، وقال لك ما نمشيوش نفايتو، نمشي نتجمعوا في شي بلاصة وندويو على هادشي، زعما من الاخر بيبي دقوكو. زيد زيد اشرح لي زيد. دابا الزرقين قال لك ملي بنفايتو، قال لك ما نفايتو، قال لك نمشيو شي قد نريحو وندويو على هادشي. قال لك تا هما يطلقونا ال fight، قال لك وحنا نمشي نريحو في شي قد. وهذا راه التخوار هذا. بحال كاع ما ريسبكتوكم señor. بحال قال لك زعما من الاخر بحال بيبي دقوكم، فهمتي؟ بيبي دقوكم بحال هاد البال. ولا زعما نتوما ما كاينينش. señor، عندك شي preuve اخونا؟ عندك شي preuve باش كدوي؟ Puta merde، اش كيقول هذا؟ معاكم. واخويا واش عندك شي preuve اخويا؟ وهي ال vagos، vagos اول خيط ال vagos، اول خيط ال biker. اصبر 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 اصبر، قول لي واش دابا انت صافي ما قديتيش على باش تهرب؟ شو غنقول لكم الهضرة، غتبقاو تبكيو عليا عاوتاني هنايا. انا نعطي كل واحد فيكم 10 ثواني د الهضرة يقول داكشي اللي بغا بلا ما يحل حتى شي واحد حلقو ويكمل الاوجي اللي مورا. انا نبدا بال bikers، قولوا شنو عندكم، 10 ثواني. قولوا شنو عندكم. صافي نقدروا نمشيو للعباد تاعنا، بس انا بغيت معاك في واحد البلاصة. دابا هاد الزرقين هادو جاو كثار. دابا حنا الدراري جاونا كاملين مخو، قلنا لهم يمشيو لسانفيرو وما يبقوش في لوس فانتورس. دابا كما تمشينا حنا دخلنا عليهم ولا شي لعيبة ولقيناهم كثار، كثر من خمسة. ما فهمتينيش. دابا راه هادو راه ما صحاب كيفاتيهم كاملين، راه غير اللي هز السلاح واللي عنده katanas ولا يختار هما، باش ما يجيش يقول لك لا راه خرج علينا شي واحد، هما اللي غيكون. لا احسن señor ديروا شي بلاصة يفايتو فيها خمسة خمسة بلا ما نبقاو غاديين لسميتو، هادشي راه يقدروا يجيو كثار. هاد البلاصة اللي حاطين فيها رجلنا هي اللي اتفايتيو فيها. صافي. اي واحد خرج على هاد البلاصة هادي، ديك الساعة حنا اللي كان اليمينيو. Claro؟ Claro، سمعنا señor. كما كتعرف ال plan د البارح، شنو الحل؟ ال plan د البارح اتفقنا اننا ندير واحد ال fight باش تكون شي يعني résultat في الاخر ما يكون حتى شي حقد ما بين ال family، ولكن بان لي هادشي ما زقاتش، الحقد مازال كاش. عاوتاني بغينا هادشي باش الاخبار فراسكم ديك الساعة الا سمعنا بلي راه مازال الحقد بيناتكم. Señor، نقد ندوي؟ تقد. ولكن دابا شوف، راه قال لك على ود البارح، راه كيدوي لك على ال résultat señor. ال plan ديال ال puta mierda ديال نسيت puta mierda، فاش كانوا دخلوا علينا ال vagos وال familias señor وداروا لنا، المهم وفي الاخر راه كان مشى لينا كلشي، راك عارف. حنا راه señor، حنا راه راه ال boss، حنا مشاو لينا اربعة ال boss، مشاو لنا اربعة les katanas ومش ما تنبكيوش حنايا، جينا عاجي الدراري مشاو. مشاو لكم اربعه، حنا راه مشى لينا كلشي. انت دابا غير حنا نقصتي أربعة. دابا وماشي الاوجي ديالك اللي كيدوي دابا. مال ال boss مصعود تندوي بلاصتو. المهم ما علينا، ال capo ديالهم مصهد، ففي الحال يقدر يدوي هو. ال plan د البارح راه دوينا معكم، قلنا لكم اللي حس براسو انه يطيح يقدر يستعمل الشكاره ديالو. نتوما ما كتسمعوش لهاد، راسكم قاصح، شنو ندير؟ وا señor، وا señor، وكنقول لك 30 واحد امتى غيخليك دير شنو قلت لك من فراغ. حنا راه ماشي مشاو لينا اربعة señor، حنا راه مشاو لينا كلشي، وحنا اصلا señor ما كنفارميوش وما كنعسوش في ال recycle. شحال يكون قاعد يكون؟ ترى كلشي. تقريبا bateau، صبر señor، لا ماشي كلشي، اربعة katanas و bateau. هي ديك داكشي. واخا اربعة ما لقيناهم في دربكم انتو، اربعة ما لقيناهم في دربكم، ما لقينا اربعة عادي. Señor، كلشي في الكاميرا señor، ما كنهضروش حنا. الا كانت شي حاجة تفارى دابا راه تفارى في هاد ال fight هاد. Señor، كيبان لي انا من الاخر هاد ال familias هما اللي خارجين على هادشي كل. دابا بحال نتوما تجبدني. شفتكم agente، خذ هادو الراديو تما راه عاجبهم الحال. C'est ال boss، شاف بحال هاد ال bikers سميتو ديسبيكت لا والو، فهمتي؟ C'est ال boss. المهم دابا نجيو من الاخر، اللي ما عنده حتى شي سؤال وباغي ال fight يمشي يتقنص. ال family تمشي على اليمين ديالي، تمشيو تقنتو ليها. ال Vagos تمشيو تقنتو ليها. ال Aztecas تمشيو تقنتو ليها. ال bikers الجهة الاخرى. اللي عنده شي سؤال ما تمشيش. señor ما كنتش كنسمع. كتسمعني دابا؟ دابا كنسمعك دابا muy bien. قلت لكم عندكم دابا جوج خيارات، هي انكم تدخلوا دابا تفايتيو بيديكم حافية اللي عنده شي حاجة يخدمها شي مهارة، او لانكم خصو تاكلوا العصا وتشوهوا غديروا اتفاقية السلام معاهم. Claro، صبر بلاتي. Hermano. السلام ما كاينش السلام، لا لا دخلوا دراع. شي حاجة عندكم شي مضايا، شي حاجة، شي طريقه؟ كاين المضا، كاين. لا. شوف الديابلو. لا شوف اللي عنده المضا يخرج عندي، اللي عنده المضا يخرج عندي. اللي الكوزينة. ياك الغدار هادشي انا ما كنتش عارفو. دابا نتوما بربعه عندكم كاطانا ياك؟ لا لا لا. بنادم اللي عنده. ايوا صافي، ها هو بنادم بدا كيخرج اصاحبي، صافي نتوما خمسة. ها هو الرابع. شكون مازال؟ شكون عنده؟ شكون اللي صافي؟ شكون اللي عنده هنا فيكم كاطانا ولا bat؟ شكون عنده هنايا؟ هو hermano. صافي سيروا، صافي سيروا، صافي سيروا حتى ما عندكم، صافي سيروا. من الاحسن صيفط ما سي boss ديال. Por favor señor، واخا ندخل. باقي واحد ال señor. بلاتي باش نقول لكم، باش اننا نخطو عليهم ما عرفتش شحال من واحد هنايا ال double ديالهم وهما جايين خمسة، يعني في الراديو الكبير اتفقنا ان يجيوها خمسة. Señor حنا señor اصلا ما جيناش معولين على ال fight. ولكن في هاد الحالة هادي راه قلت لكم راه غالبا بالسيف عليكم خصكم تفايتيو اولا انكم ديروا معاهدة السلام. الديابلو. حنا دابا no problème. شوف حنا راه ما ناتاكيو لا Vagos لا والو، الا ما اتاكاوناش حنا الهدف ديالنا دوك ال families، دوك بين قوسين ال señor دوك البعالك، باش يعرفوا مع من كيدويو. صبر señor، صبر. اسمحوا لي hermanos، راكم صهاد. بانكم عندكم العداوة مع ال family تقدروا تدخلوا دابا نتوما ما عندكم لا مشكلة مع ال Vagos لا مع ال bikers ياك؟ اسمعني. مع مشكل صغير عندنا، ال Vagos عندنا مع مشكل صغير، ال bikers 10 الناس señor، ولكن دوك ال families هما من بادي problème señor. ومني كتجي كتقول لهم راه داك الشيء راه problème راه كان غير بين الدراري الصغار، كاش كيقول لك لا حنا باغيين نفايتيو puta merda. شوف دابا راه هاد المشكل هذا وصل لبلاصه بعيدة، يعني ديك القضية ديال هذا ما دار لي والو ولا داك الشيء ما وصلناش. يعني اصلا الهدف ديال هاد ال fight هادي هي ان تربحوا نتوما دوك ال zones ديال ال gang الاخرين في فنطورس، يعني ما كانش ديك الهضرة ديال لا هذا ما دار لي والو ولا داك الشيء، حيت راه قلت لكم اي حاجة كانت غتنساوها سواء كانت سلبية ولا ايجابية. صبر señor، صبر señor، انا ما كنتش حاضر ياك. انا نقول لك اللي عندها señor. حنا وصلنا لهاد المدينة قبل منكم وقبل من هادو كاملين اللي كاينين هنا، وهادي راه عوام كبيرة، يعني ماشي عاد هاد النهار ولا البارح. حنا حكمنا هاد البلاصة يعني قبل وشحال من بلاصة، لوس فانتوراس كانت كاملة تحت يدينا، وسيما حنا هما اللي بدينا بلاصة الكوزا، وانت اللي عارف هادشي. يعني راه ما يمكنش باش اننا سد حلقك. يعني فاش رجعنا فحالنا للمكسيكو ورجعنا على اساس باش بوشاو علينا يعني الاف يعني هادي راه وسد حلقك اصاحبي. يعني فاش رجعنا للمكسيكو يعني مشاونا فلوسنا كاملين، هادشي انت كامل كتعرفو. صبر ال señor. رجعنا لل USA على اساس باش اننا نغلقوا الاملاك ديالنا، وغلقوا شحال من حاجة، وبالفعل لقينا الاملاك ديالنا، ولكن ما لقيناش اقدام، ما لقيناش les familias القدام، واخا هكداك حاولنا باش اننا يعني نتادابطاو معاكم، واخا لقينا مشاكل بزاف. يعني حتى هاد ال familias اللي كانوا شحال هادي ما بقاوش، كل واحد فين مشى، وداك les familias ال niveau ديالو ماشي بحال هاد les familias. يعني هنايا كنشوف دابا حاليا كنشوف الا كتعرف واحد اللعبة سميتها البابجي كيلعبوها الدراري الصغار، كتشوف هي اللي ولات.